أصدقائي، أنا صديقتكم كمولة الحلوة. اليوم أكلمكم سالفة، وسالفة حلوة. سالفتنا شنو هو؟ سالفة الهامة البيضاء، الهامة بالسماء الطير، ولمها العرفول، العرفول لا يصعد فوق الهامة، إذا وسعت بس الهامة ما كنت تصير نشوف. راح العفور راح بركع، الهامة طلعت تضحك عليه، ها ها ها، ضحكت ضحكت، طلع العفور يبكي، الهامة راحت. هنا أسد القصة. إذا عجبكم الفيديو سووا إعجاب. صديقتكم كمولة. باي باي أصدقائي.